Plat كيما هذا دوكا وما نزيدش، فريت مع فرماج دايب من الفوق و sauce bolognaise حارة، وزيد لها sauce ail fines herbes و sauce Big Mac وبصل ومعدنوس، تحفة فنيه. وان شاء الله برك ما خرجتلكمش هذا الفيديو نتوما صايمين، على خاطر واحد البنه يا خوتي. اذا كنتم حابين تعرفوا كيفاش درتو ديروا j'aime تاعكم. وهاي نبداو بالبطاطا، نقطعوها شغل les frites بصح صغار شوية كيما راكم تشوفوا في الفيديو، ونحطوها في الماء بارد. وفي هذاك الوقت نوجدوا la sauce bolognaise، سهلة بزاف. عندكم بصل والثوم نقلوهم في مقلة حتى يتكرملوا مليح، ومن بعد نحيوهم. في نفس المقله نديروا la viande hachée طيب مع les épices، خليهم لكم تحت الفيديو. كي طيب la viande hachée هذيك نعاودوا نرجعوا البصل والثوم تاع مقبله مع طوماطيش مرحيه وشوية ماء مع مرق الدجاج، نخلوهم يتكتكوا على نار قليله حتى تعقد شوية وطيب لنا كيما راكم تشوفوا في الفيديو. حطوها في جهة باش نبداو نقليو les frites تاعنا. برك لازم نوجدوا papier absorbant اللي يكون يمتص مليح الزيت. هاد الوصفة فيها بزاف les sauces، donc لازم نقصوا الزيت ال maximum. راح نخدم بهذا وافا extra، فيه 3 plis، كاين ال maxi وكاين simple، هو le meilleur في هاد les recettes كامل تاع القليان، هو اللي يمتص مليح الزيت. Les frites تاعنا ولات ذهبية وتقرمش، نعطيكم l'astuce تحت الفيديو. نجيبوا papier cuisson باش نحسوا روحنا زعما شغل رانا fast-food، نديروا les frites هادوك، fromage slice نحطوهم يذوبوا شوية في ال four، نشعلوا لهم من الفوق قسم يذوبوا، sauce bolognaise هذيك حارة الله الله، ونزيدوا معاهم sauce ail fines herbes و sauce Big Mac. ساهلين في زوج، راني كاتب لكم كيفاش ديروهم تحت الفيديو. ومع الاخر كامل شوية بصل ومعدنوس والطبق تاعكم راه واجد. صدقوني يا خوتي غير قاعد غير نستنى وقتاش تجي هاد l'action هادية باش ندوق، وصدقوني غير متعه في البنه. قولوا لي واش رايكم فيه نتوما تاني وبصحتكم.